السؤال اللي شاغلني وشاغلك وشاغل الاستاذ اللي هناك دوت، ايوه انت، هو انا ممكن بعد ما دفعت مصاريف المدرسه من لحم الحي الدراسه تقف عشان الموجه الثانيه من كورونا؟ هو اصلا ممكن يبقى في موجه ثانيه من كورونا تخلينا نرجع نقفل المصانع والمكاتب والمدارس وخلافه ونرجع تاني نقعد في البيت مستخبيين منه؟ تعالوا يا اساتذه جنبي في الفسحيه ندور على اجابه للموضوع دوت. يلا بينا. يا اهلا بيكم. تعالوا في الاول احكي لكم حدوته. الزمان اكتوبر سنه 1347، المكان مسينا في مدينه صقليه الجميله. سفينه تجاريه جايه من رحله طويله من اسيا، معاها اجود انواع البضائع، جت من البحر الاسود وبعدين رسيت على الميناء. الناس والتجار مستنيين البضائع الجميله الفريده من نوعها اللي جايه من الشرق، ولكن المفاجأة السفينة واقفة مفيش حد بينزل منها. الناس ابتدت تستغرب هو في ايه؟ طلعوا يشوفوا ايه الحكاية على ظهر السفينة، واذا بغالبية البحارة اللي على ظهر السفينة ميتين. ايه ميتين؟ ايوه ميتين، واللي عايش منهم في حالة يرثى لها، حالته مزرية جدا. في يا اخوانا هم القراصنة طلعوا عليكم ولا ايه اللي حصل؟ محدش عارف ايه الحكاية. جم الاطباء يشوفوا المصابين واذا بيهم بيقولوا لا دي مش هجمة قراصنة ولا حاجة، ده مرض عجيب احنا اول مرة نشوف. وأمرت الحكومة الصقلية بعزل السفينة لحد ما يشوفوا إيه المرض ده، ولكن بعد فوات الأوان انتشر الوباء اللي عرفناه بعد كده في كتب التاريخ باسم وباء طاعون الموت الأسود. الوباء اللي فتك بأهل أوروبا بدون أدنى رحمة وأدنى تمييز. مع بداية المرض بتظهر دمامل عند الرجال أو الستات، عند خن الفخذين وتحت الإبطين، وفي خلال وقت قصير بتظهر الدمامل في جميع أنحاء الجسم، وبعدين تتحول لبعبة نفسجية، وفي اليوم الثالث بيموتوا بدون الإصابة بأي نوع من أنواع الحمى. وكانت ذروة المأساة زي ما بيحكيها لنا جيوفاني بوكاشيو، وده اللي كتب قصة الديكاميرون، دي حاجة كده زي ألف ليلة وليلة بس في أوروبا. قال لك إحنا دلوقتي في الفترة اللي وصل فيها الحال ان الجار بيبعد عن جاره وبيتحاشى القرب منه، بيبتعد الانسان عن اقربائه، وبلغ الرعب مداه بان هجر الاخ اخاه والمرأة زوجها، بل والادهى والامر والاكثر مأساوية هجر الاباء للابناء. بوكاشيو بيقول كم من الرجال الشجعان البارزين تناولوا فطورهم في الصباح مع اسرهم ليتعشوا في الليلة التالية مع اسلافهم في القبر. يا سلام، اما قصة عبرة بصحيح، بس ايه علاقتها باللي احنا عايزين نقوله النهارده؟ في الحقيقة احنا في الاول عايزين نسأل شوية اسئلة مهمة. هو يعني ايه موجة تانية من وباء؟ هو ممكن بعد ما وباء يجي ويخلص يرجع يجي من تاني؟ طب احنا دلوقتي في عصر وباء فيروس كورونا كوفيد 19، هل ممكن بعد ما يخلص يرجع يجي تاني؟ احنا علشان نقول ان الموجة الاولانية من وباء خلصت لازم عدد الاصابات اليومية يكون ارقام مفردة سنجل ديجيتس، يعني اقل من صوابع الايد الواحدة. على سبيل المثال نيوزيلندا قعدت لحد نص مايو مفيش ولا حالة إصابة متسجلة. مصر مثلا لحد تصوير الفيديو دوت حالات الإصابات اليومية فيها بتعدي ال 100 حالة، يعني احنا نظريا لسه في الموجة الأولى. فلما نقول إننا هنبدأ الموجة الثانية فده معناه إن الأرقام لازم ترجع تزيد تاني زي ما كانت ويمكن أكتر. طب هو ده ممكن يحصل؟ الحقيقة إن التاريخ في الموضوع ده بيحكي لنا شوية حاجات ممكن تكون بتخوف. فلو رجعنا مثلا لطاعون الموت الأسود اللي كان في العصور الوسطى اللي حكينا حكايته من شوية، وده اجتاح أوروبا من سنة 1347 لحد سنة 1352 وتسبب في موت ما لا يقل عن ثلث سكان اوروبا. مفيش طبعا احصائيات دقيقه، بس العلماء بتقدر ما بين 75 مليون ل 200 مليون انسان. يقال ان 40% من سكان مصر اتوفوا بسبب الطاعون ده. لو بصينا على تاريخ الطاعون ده هنلاقيه ظهر في فترات متقطعه ما بين القرنين ال14 وال17، ظهر يمكن اكتر من 40 مره في خلال 300 سنه، وفي كل مره كان بيؤدي الوفاه اكتر من 20% من سكان لندن. طب واحنا هنروح بعيد قوي كده ليه؟ في بدايه القرن اللي فات انتشر وباء الانفلونزا الاسبانيه ما بين 1918 و1920 واتصاب بيها اكتر من 500 مليون انسان، اتوفى منهم تقريبا من 50 ل 100 مليون انسان. على فكره من المرجح برضو ان المرض ابتدى في الصين الله يسامحهم وانتشر منه للعالم، وبرضو كانت كميه الوفيات عندهم اقل من بقيه العالم.
الكوميديا في الوباء ده ان الوباء ده بدأ في الصين، اتحور في امريكا وبدأ ينتشر منه لاوروبا، وتسمى الانفلونزا الاسبانيه، مع ان اسبانيا ملهاش دعوه بالقصه دي خالص، اللي هو انا مالي يا لمبي. والسبب في التسميه دي ان الحكومات ونتيجه الحرب العالميه الاولى كانت بتفرض رقابه شديده جدا على اللي بيتقال في الصحافه عشان الحاله المعنويه للشعوب. وطبعا اسبانيا بما انها كانت مش مشاركه في الحرب العالميه الاولى وكانت على الحياد، فما كانش عندها الحظر ده، فكانوا بيتكلموا على الموضوع كتير في اعلامهم، فتسمى الانفلونزا الاسبانيه. اللطيف ان هم لما كانوا بيتناولوا الموضوع ده في الاعلام عندهم كانوا بيسموها الانفلونزا الفرنسيه، اللي هو لبسها لمصلحي ورفده. وبما انك اكيد خدت بالك ان المرض بدا من 1918 وخلص 1920، فانت اكيد استنتجت انه جه على 3 موجات، وان الموجه الثانيه فيه كانت هي الموجه الاشد فتكا والاكثر عددا في الاصابات وفي الوفيات. على الجانب الثاني ففيروسات زي سارس وميرس الموجه الثانيه بتاعتهم قدرنا ان احنا نحتويها وما ظهرتش بشكل قوي، يمكن عشان تقدم الطب، بس برضو في عامل مهم جدا ان قدرة الفيروسين دول على العدوى مش بقوة ولا بنفس مستوى الفيروسات التانية زي الانفلونزا الاسبانية او كوفيد 19 اللي هو الكورونا. فمثلا انفلونزا الخنازير كان ليها موجة تانية وكانت عدد الاصابات فيها اكتر. من البديهي بالنسبة لنا دلوقتي ان مش كل فيروس زي التاني ولا موجات العدوى بتكون شبه بعضها. الوباء بيفضل موجود طالما متوسط عدد الاشخاص اللي بيتعدوا من شخص واحد اكتر من واحد صحيح، وده بيسموه الار نمبر. علشان كده لازم الار نمبر يبقى دايما اقل من 1. على سبيل المثال الار نمبر في المملكه البريطانيه لحد تصوير الفيديو دوت هو من 1.1 الى 1.4، يعني اللي هو اصلا العدوى لسه شغاله لحد دلوقتي. احنا حتى الان وحتى تصوير وقت الفيديو دوت عندنا فوق ال 40 مليون حاله اصابه مؤكده، ومنهم وفيات فوق المليون و100 الف بني ادم، والارقام الفعليه اكيد اعلى من الرقم ده. ايوه يعني في موجه تانية ولا احنا لسه مكملين في الموجه الاولى؟ اهدى عليا وخليني اقول لك، ما هو الخوف من الموضوع ده سببه الرئيسي هو دخول فصل الشتاء واللي بيحصل فيه شويه حاجات كده غصب عننا بنعملها، زي ان لما الجو بيبرد جدا فكره التباعد بتبقى صعبه، والناس بتميل ان هي تقعد اندور جوه المباني في اماكن تهويتها مش جيده مغلقه، وده عشان يدفوا بعض. الحاجه الثانيه الدراسات بتقول لك ان الدفاعات الطبيعيه في جسم الانسان اللي بتقاوم الفيروسات زي مثلا المخاط والشعيرات اللي بتبقى موجوده في الانف بتبقى مش في قمه كفاءتها في المناخ البارد الجاف. وعلى الرغم ان احنا ما عندناش دراسات في كيفيه شغل كوفيد 19 اللي هو فيروس كورونا في خلال الخريف او الشتاء، الا ان الخبراء مخاوفهم ناتجه من ان هو يمشي بنفس الطريقه اللي بيشتغل بيها فيروس الانفلونزا. والعلماء بيتوقعوا، ده مش كلام مثبت، ان الفيروس ممكن يكون يعيش بره جسم الانسان فترات اطول في الشتاء. الدراسات بتقول ان الفيروس بيعيش بره الخليه من 4 ل 16 ساعه، والحاجه اللي بتموت الفيروس في خلال 7 دقائق هي التعرض لاشعه الشمس المباشره. وعشان كده الخطر بيجي من الناس اللي بتقعد في البيوت فترات اطول من غير التعرض للشمس. الحاجه الثالثه وهي عامل رئيسي من الخوف من الموجه الثانيه من فيروس كورونا هي الانفلونزا الموسميه، واللي عاده بتبدا في شهر اكتوبر وبتنتهي في مايو. ده بيخوف الحكومات من خطر ازدحام المستشفيات وانشغالهم بالانفلونزا الموسميه عن اعطاء الرعايه اللازمه لمريض الكوفيد 19 او حتى اي مرض تاني. والاسوأ من كده ان احنا ما عندناش دراسه بتشوف تاثير فيروس كورونا كوفيد 19 على واحد جايله انفلونزا او جايله نزله برد، بس في الغالب مش هتبقى حاجه كويسه، يعني جهاز المناعه هيكون بيعاني اللي هو ضرب مفيش شتيمه، وكل اللي فات ده بقى حماده. والحاجه الرابعه دي حماده تانية خالص، دي اسوأ حاجه ممكن تحصل للبشريه. دلوقتي السلاله اللي احنا شايفينها من فيروس كورونا كوفيد 19 هي سلاله استقرت بشكل ما وابتدينا نفهمها، عرفنا اعراضها وطريقه انتشارها، وبتطبق عليها شويه القواعد اللي بتطبق على الفيروسات المحترمه بنت الناس. لكن المرعب ان لما بتتغير العوامل البيئيه بعض السلالات الفيروسيه بتموت، ولكن بعض منها بيتحور وتظهر سلالات متحوله، بمعنى ان الفيروس ممكن يطلع منه سلاله جديده اشد قدره على التكيف او اكتر قدره على العدوى او اشد فتكا. وفي الغالب العلماء بترجح ان النوع ده من الطفرات هو اللي خلى الموجه الثانيه من الانفلونزا الاسبانيه اعنف واقسى من الموجه الاولى، وده طبعا اللي موت 50 مليون انسان على مستوى العالم. يعني على بلاطه كده وبالبلدي، لو فيروس كورونا كوفيد 19 اتحور لشكل تاني اشد فتكا، فالوباء الناتج من التحور ده هيخلي الفيروس اللي احنا شايفينه دلوقتي ده لعب عيال بالنسبه للي جاي. طيب هل ده الراي الوحيد في الحكايه دي؟ في الحقيقه لا. منظمه الصحه العالميه حذرت ان فيروس كورونا كوفيد 19 هو منتشر في موجه واحده كبيره، ومفيش دليل علمي انه هيمشي بنفس الطريقه اللي بتمشي بيها الانفلونزا الموسميه او فيروسات الكورونا الثانيه او زي نزلات البرد. فمثلا مارغريت هاريس المتحدثه باسم منظمه الصحه العالميه قالت ان الطريقه بتاعه المواسم دي مش مفيده لفهم طريقه انتشار المرض، وبتقول لك ان لازم الناس تفهم
كويس ان ده فيروس جديد وبيتصرف بشكل مختلف، وقالت لك ان هي هتكون موجه واحده كبيره بترتفع وتنخفض على حسب اتخاذ الناس للتدابير الاحترازيه، وان افضل شيء نقدر نعمله ان احنا نحاول نسطح الموجه قدر الامكان، وده طبعا باتخاذ التدابير اللازمه لابطاء العدوى. هو في الحقيقه ان الموجه الثانيه دي مصطلح ما ينفعش نستخدمه دلوقتي، ده من وجهه نظر علم الاوبئه، ده لان الفيروس اصلا لسه ما اختفاش ولسه عايش معانا وممتد في اكتر 188 دوله لحد دلوقتي. توم فريدن الرئيس السابق للمراكز الامريكيه لمكافحه الامراض هو برضو من الناس اللي شايفين ان الكلام على موضوع موجات الاصابه بالفيروس ده شيء غير مفيد، لان الناس ممكن يجي لهم ايحاء ان كوفيد 19 او فيروس كورونا هيشتغل زي ما الانفلونزا الموسميه ما بتشتغل، وان من وجهه نظر منظمه الصحه العالميه واللي بيظهر الاعداد على انها بتزيد وتقل في مكان ما، هو في الحقيقه بيكون مناطق مختلفه جوه نفس البلد، ولكن بيظهر فيها المرض تباعا زي ما حصل مثلا عندنا في امريكا. المرض او الوباء بيتحرك من ولايه لولايه على حسب الولايه واخده التدابير الوقائيه ولا لا، لكن هو ما اختفاش. امريكا مش في الموجه الثانيه لان اصلا الموجه الاولانيه لسه ما خلصتش. الفيروس ببساطه بينتشر في مجتمعات جديده وبيرجع ينتشر في المجتمعات اللي اتخلت عن حذرها بدري. كيت نيل الاستاذ الفخري في علم الاوبئه والامراض المعديه في جامعه نوتنغهام بيقول لك ان مصطلح الموجه الثانيه اصبح مصطلح اعلامي اكتر منه مصطلح علمي. بيقول لك ان اللي احنا شايفينه ده هو مجرد طفرات وتغيرات في الاعداد في نفس البلد. بعض الناس ممكن تسميها موجات، بس لو سميناها موجات فاحنا كده عايشين في عشرات الامواج. في دراسه في جامعه اوكسفورد تتبعوا فيها تاريخ 10 اوبئه اصابت الجهاز التنفسي من سنه 1889، طلعوا منها بان تفكيرنا في موضوع الموجه الثانيه دوت سببه الرئيسي جاي من الاحداث التاريخيه اللي حصلت في الانفلونزا الاسبانيه في عشرينات القرن اللي فات. فبتقول ان مصطلح الامواج ده بيدل على ان كان في انتشار في الاعداد وبعدين انحسار. ده وهم وما حصلش موضوع الامواج ده. المرض مش بيحترم الحدود البريه لاي دوله، حتى لما السلطات حاولت تقفل حدودها ما فيش الا دوله واحده بس وهي كانت جزيره منعزله اللي هي نيوزيلندا، قفلت على نفسها تماما. واصلا احنا عشان نقدر نحدد موضوع ان في موجه ثانيه فاحنا محتاجين منظور زمني كبير. على سبيل المثال الناس اللي كانت عايشه في وقت الانفلونزا الاسبانيه ما كانوش عارفين هم في الموجه الاولى ولا في الموجه الثانيه، ما قدرناش نعرف عن الموضوع ده الا بعد ما الحدث خلص، فاحنا دلوقتي ما نقدرش نقول موجه اولى او موجه ثانيه. طيب بناء على الكلام اللي فات ده انا مطلوب مني ايه دلوقتي؟ المطلوب ببساطه ان التباعد الاجتماعي لسه مهم جدا، ده طبعا بجانب غسيل الايدين لمده ما تقلش عن 20 ثانيه ولبس الماسكات اكيد فكره كويسه جدا. في دراسه جديده من جامعه كامبريدج بتقول ان لو الناس كلها لبست ماسكات طول الوقت فممكن يتم بنسبه كبيره السيطره على الوباء. قد يكون مش مؤكد انك لو اخذت لقاح الانفلونزا الموسميه ليك ولاسرتك ممكن تقلل من خطر اصابتك بفيروس كورونا والانفلونزا في نفس الوقت، لكن في كل الاحوال لازم ناخد بالنا ان الوباء ما خلصش ولسه حوالينا. والاهم بقى من كده ان مفيش دليل ان اللي بيتصاب مره بكورونا بياخد منها حصانه او مناعه وما ترجعلوش تاني، لان حتى الان وحد تصوير الفيديو ده كان فيه 5 حالات من ناس جالهم كورونا مره ورجعوا جالهم مره تانيه. في دراسه في كينجز كوليدج لندن بتقول ان المناعه اللي انت بتاخدها او الجسيمات المضاده اللي جسمك بيكونها بتختفي بعد المرض بعده شهور، مع ان في دراسات تانيه بتقول عكس كده والله اعلم. لما يبقى المجتمع ياخد مناعه القطيع اللي هو معناه ان اكتر من 60% من الناس اتصابت بالمرض وبقى عندها اجسام مضاده ليه، يبقى ساعتها ممكن القيود اللي احنا حاطينها تقل شويه. لكن حتى الان برضو الكلام ده مش مؤكد، بل ان في بعض الدكاتره بتتشائم اكتر وتقول لك ان فيروس كورونا ده قد لا يتم القضاء عليه ابدا. يعني الامل هو في انتاج لقاح للوباء ده وفي اسرع وقت ممكن. بالفعل في بوادر كتيره لعده لقاحات بتتجرب في الصين وروسيا وامريكا واوروبا، ومصر فيها تجارب لقاح برضو، وربنا يسهلها ويسترها علينا. ولكن انتشار الكورونا واي وباء ما يمنعكش انك تعمل لايك للحلقه وانك تشيرها مع اصحابك عشان كله يستفاد. واشوفك في الحلقه الجايه وسلام.